زجاجة قابلة للكسر تحوي على مادة قابلة للاشتعال مثل البنزين أو الكحول. يتم تثبيت فتيل قماش محترق في وسط الزجاجة، ويوقع الفتيل عادة في الكحول أو الكيروسين، ويمكن إضافة مواد شديدة السمية إلى الوقود لإحداث دخان خانق أو سام. إنها القنبلة النارية أو قنبلة الفقراء وقاهرة الجيوش. أسماء كثيرة حملها هذا السلاح اليدوي الخطير. استخدمت لأول مرة باسمها الشهير المولوتوف ضد الاتحاد السوفيتي، واليوم يستخدمها الأوكرانيون ضد الدبابات الروسية الحديثة لتصبح رفيقة للناس في الاحتجاجات والمظاهرات، وسلاح يستخدمه العزل ضد أعتى الجيوش وأقواها. خرجت من إسبانيا خلال الحرب الأهلية وانتشرت في جميع أنحاء العالم، حتى أن قوات المارينز الأمريكية استخدمتها إبان احتلال العراق. فمما تتكون هذه الزجاجة السحرية التي بإمكانها هزيمة أعتى المدرعات والدبابات. سلاح الفقراء. استخدمت الأدوات المترجلة الحارقة لأول مرة في الحرب الأهلية الإسبانية عام 1936، بعد أن أمر الجنرال فرانسيسكو فرانكو القوات القومية الإسبانية باستخدام السلاح ضد الدبابات السوفيتية التي تدعم الجمهوريين الإسبان. وفي 30 من نوفمبر عام 1939 بدأ ما بات يعرف بحرب الشتاء، عندما هاجم الاتحاد السوفيتي فنلندا. أتقن الفنلنديون التصميم والاستخدام التكتيكي للقنبلة الحارقة بعد تنقية وقود المولوتوف وخلطه مع الكيروسين والقطران. وتضمنت التحسينات الإضافية إرفاق أعواد ثقاب مقاومة للريح. كانت سياسة الفنلنديين هي السماح للدبابات الروسية باختراق دفاعاتهم، بل وحملها على القيام بذلك عن طريق توجيههم عبر الفجوات ورمي زجاجات المولوتوف على المشاة الذين يتبعونها. جاء أصل الاسم من تصريح وزير الخارجية السوفيتي فياتشيسلاف مولوتوف خلال الحرب، وذلك بعد إعلانه أن روسيا لم تكن تقصف المدنيين في فنلندا، بل كانت ترمي عليهم سللا غذائية محمولة جوا لإطعام الجائعين. سخر الفنلنديون من هذا التصريح وأطلقوا على سلاحهم البسيط اسم كوكتيل المولوتوف، والكوكتيل إشارة إلى المشروب الذي رافق طرود الطعام التي ادعى مولوتوف أنه قام بإرسالها. وبالرغم من ضخامة الجيش السوفيتي آنذاك، إلا أن الفنلنديين تمكنوا من هزيمته بعد أن أبدوا مقاومة شرسة، وكان المولوتوف نقطة تحول كبيرة في تلك الحرب، ليلجأ إليه اليابانيون خلال معركة خالخين-غول التي كانت عبارة عن مناوشات حدودية حادة بين اليابان والاتحاد السوفيتي عام 1939. ومنذ ذلك الوقت استخدمت الزجاجة الحارقة على نطاق واسع في المظاهرات والاحتجاجات والحروب، حتى أن مشاة البحرية الأمريكية لجأوا لاستخدامها خلال معركة الفلوجة الثانية عام 2004، وذلك لتدمير منازل المعارضين أو المقاتلين العراقيين بعد تفتيشها انتقاما لمقتل أصدقائهم الجنود. كما استخدمت المولوتوف بشكل كبير في ثورات الربيع العربي ضد الأنظمة الاستبدادية الحاكمة. ولعل أكثر الشعوب التي استخدمت المولوتوف عبر التاريخ هو الشعب الفلسطيني خلال نضاله الطويل ضد القوات الإسرائيلية. بالرغم من خطورة هذا السلاح وقدرته الكبيرة على تدمير الممتلكات، إلا أنه لا توجد قوانين عالمية واضحة تردع الذين يصنعون المولوتوف. وبينما تعتبرها الولايات المتحدة سلاح وأداة مدمرة، إلا أنها ليست محظورة، ولكن يجب تسجيلها كسلاح بموجب قانون الأسلحة النارية. والآن وخلال الغزو الروسي الحالي لأوكرانيا، طلبت وزارة الدفاع الأوكرانية من المدنيين صنع زجاجات المولوتوف لمحاربة القوات الروسية، كما وزعت وصفة لإنتاج الزجاجات على المدنيين عبر التلفزيون الأوكراني، والتي تضمنت استخدام ستايروفوم كعامل تثخين للمساعدة في تسريع عملية الحرق، ليسارع الأوكرانيون بصنعها في الشوارع والمنازل وتوزيعها مجانا على المتطوعين لمهاجمة الجنود الروس.
ولا يوجد ما هو أبسط من استخدامها، فهذه سيدة أوكرانية وبلمح البصر أحرقت دبابة روسية واختفت وكأن شيئا لم يكن. فهل ينجح الأوكرانيون باستخدام هذا السلاح اليدوي ومقاومة الاحتلال الروسي لبلادهم؟